وبعد تدمير منارة اسكندرية القديمة اللي اتكلمنا عنها بالتفصيل في فيديو قبل كده، كان لازم يكون ليها بديل علشان يرشد السفن اللي داخلة وخارجة للمينا، وعلشان كده اتبنى فنار الماكس. اتبنى في سنة 1894 على جزيرة صخرية اسمها جزيرة أيوب علشان يرشد السفن اللي داخلة وخارجة من المينا. طوله 11 متر وموقعه يعتبر موقع استراتيجي بين مينا اسكندرية ومينا الدخيلة، وفضل الفنار شغال لحد سنة 1908. كمان هنلاقي جسر خشبي بيربط بين الفنار والشاطئ لكنه مقفول دلوقتي. كانت السفن اللي داخلة وخارجة من المينا بتدفع ضرايب أو مكوس علشان تعدي، ومن هنا اتسمت المنطقة بالماكس. هنلاقي شاليهات أو كباين على الشاطئ اللي كان سكانها يونانيين وطلاينة، وحاليا اللي بيسكنها أهالي الماكس. مكان الفنار يعتبر من أحلى وأهدى الأماكن في اسكندرية، واللي نسبة اليود فيه عالية جدا، واللي يجي المكان ده مش بس بيحبه، لا ده بيعشق الماكس وجمال الماكس. الفنار كمان شاهد على أحداث تاريخية كبيرة جدا، منها خروج الملك فاروق من مصر ودخول الإنجليز لمصر. ومن جمال المكان وبساطته اتصور فيه أعمال فنية كتيرة جدا، من مسلسلات وأفلام وأغاني زي مسلسل عرف البحر للفنان نور الشريف، ومسلسل أوبرا عايدة للفنان يحيى الفخراني، واخيرا مسلسل العتاولة. اما عن الافلام اللي اتصورت فيه، فيلم بولتية العايمة للفنانة عبلة كامل، وفيلم الشبح لأحمد عز. فنار الماكس ده حتة من روح اسكندرية الجميلة اللي شاهد على سنين من التاريخ، وعلى مراكب راحت ومراكب جت، وعلى ناس عاشت وسابت وراها حكايات جميلة. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وفولو.